السلام عليكم اخواني الاعزاء. اخواني، هاي واقية عين من اشعة الشمس مال سيارة حقيقة مكسور المحور مالها بسبب قدم او سوء الاستخدام طبعا. ف يعني حبينا نسوي لها محور جديد، لانه من عاملنا على سعرها توقعناها بسعر بسيط، لكن طلعت حقيقة سعرها غالي جدا. فلهذا حاول انه يصلحها، مو بس هي اي جزء موجود او اي شغلة موجودة بالسيارة او بالبيت، كباب او جامة سيارة مثلا صارت تنزل، حاول انت تسويها، لانه هاي امور بسيطة جدا بامكانك ان تتفنن بيها وانت تصلحها حقيقة. فانا عندي هاي الاجزاء الموجودة بالبيت قطع غيار، يعني قطع مواد مستهلكة احتفظ بيها. واستخدمت كذلك القياسات المضبوطة بعد ما اخذتها انا حسب ما شفته، واستخدمت الاميري ايضا، واشتغلت بهذه الصورة. ثبتت بدقة ايضا وبساطة. احد الاصدقاء يقول انا بالنسبة لي ما اشتريها بهالسعر لو الزق قطعة حديد على الجامع. قلت له لا، احنا ما راح نلزق قطعة حديد على الجامع، احنا راح نحاول نصلحها نفسها هي، لان ما يراد لها تفكير، شغلتها جدا بسيطة. فحتى حركة المحور مالها صارت قوية جدا، لان هي تتحرك على الزاوية 90 درجة صعودا ونزولا، وضمن اي زاوية بامكانك انه تخليها يعني حقيقة، لان هي تحجب اشعة الشمس عن العين ومفيدة جدا. فسويناها وصارت بهذه الصورة، وقمنا نتحكم بها بالزاوية اللي نريدها احنا، الزاوية اللي اريدها انا، وبسهولة جدا. والحمد لله والشكر نجحت عندي. شكرا لكم اصدقائي.